كلام طيب كلام طيب لقاء تواصلي من أجل البوح والحكي والفضفضة لمشاكلنا اليومية في العلاقات الأسرية والغوص في عمق الحياة النفسية والاجتماعية في عمق الحياة النفسية والاجتماعية كلام طيب فضاء حر لكم مستمعين الكرام مع الدكتور طيب كريبان وطبعا أيها الأحب الكرام حينما يكرمنا الكريم بنعمة من النعم إذا أردنا أن نكون دوما في نعم نتقلب في نعم نعمة وراء نعمة لا تنتهي أبدا ما علينا إلا أن نكثر من الحمد والشكر لله وأبدا لن تتراجع إلى الوراء دائما تكون متقدما ويفتح الله لك الأبواب والأبواب والأبواب فقط أن نكثر من الحمد والشكر لله فيا أيها الأحباب الكرام تعالوا بنا جميعا في هذه اللحظة نستحضر نعم الله علينا فقط أن نكثر من الحمد والشكر لله تعالى فيا أيها الأحباب الكرام تعالوا بنا جميعا في هذه اللحظة نستحضر نعم الله علينا كل واحد منا إلا بغى رب يزيده من نعم بغى المزيد من الصحة بغى المزيد من المال بغى المزيد من التوفيق بغى المزيد من السعادة بغى المزيد من تربية الأولاد اللي بغىها في نفسه فقط كلمة واحدة إذا كررناها بلساننا تعتبر مفتاحا عظيما من مفاتيح الفرج مفتاحا عظيما من مفاتيح العطاء مفتاحا عظيما من مفاتيح التجليات الربانية وهي كلمة الحمد لله كلما أكترنا من كلمة الحمد لله لن يكون في قاموسك اللغوي أزمة اقتصادية أو أزمة نفسية أو أزمة صحية أو أزمة غيرها أبدا ما فيش هذا اللفظ داخل الحمد لله يعطيك الله تعالى المزيد من النعم يزيدك يزيدك والشكر لله المزيد والمزيد وهو القائل جل على ولا إن شكرتم لأزيدنكم فتعالوا بنا نكرر هذه الكلمة لله تعالى حتى يزيدنا خيرا في خير صحة وعافية ومال وعلم وبركة وطول عمر ومحبة من العائلة والأحباب والسلم وسلام وأمن وأمان اللهم يا رب يا كريم الحمد لك يا الرحمن الحمد لك يا رب العالمين الحمد لله وحده الحمد لله وحده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما الحمد لله وحده أهل التناء والمجد وأحق ما قال العبد وكلنا لك عبد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة متنى وتلات وربع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق وقولك الحق ووعدك الحق ولقاءك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والملائكة حق والنبيون حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والملائكة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق الحمد لله لك الحمد أنت رب السماوات والأرض لك الحمد أنت الظاهر فليس فوقك شيء لك الحمد أنت الباطن فليس دونك شيء لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء لك الحمد وأنت الآخر فليس بعدك شيء لك الحمد وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله على نيته وسره يا رب أنت أهل بأن تحمد أنت أهل بأن تعبد وأنت على كل شيء قدير لا قابض لما بسط ولا بسط لما قبت ولا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا هادي لمن أضللت ولا مضل لمن هديت حمدا لك يا الله الحمد لله حمدا يوافي نعمه الحمد لله حمدا يكافي رب العالمين الذي تفرد بالعظمة والجبروت الحمد لله رب العالمين الواحد الديان العظيم الحمد لله العظيم كل يوم هو في شأن الحمد لك يا الله يا المتعالي المقدس عن النقائص المنزه عن الصاحبة والولد لك الحمد يا الله على نعمك الجليلة لك الحمد يا الله على آلائك الجسيمة حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي ليس به التباس لك الحمد يا الله كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن لك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا لك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا لك الحمد على كل حال لك الحمد بجميع المحامد لا نحصي تناء عليك أنت كما أتنيت على نفسك لك الحمد على كل حال لك الحمد بجميع المحامد لا نحصي تناء عليك أنت كما أتنيت على نفسك اللهم لك الحمد بما خلقتنا اللهم لك الحمد بما رزقتنا اللهم لك الحمد بما هديتنا اللهم لك الحمد بما فرجت عنا لك الحمد بالإسلام وبالإيمان لك الحمد بالقرآن والحكمة لك الحمد بالمال والأهل والمعافات اللهم إنك أظهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد ولك الحمد ولك الشكر كثيرا كما تعطي كثيرا اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول ولك الحمد كالذي تقول لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال سبحانك سبحانك صدق الله صدق الله صدق من لم يزل جليلا صدق من اتخذناه وكيد الذي أرسله إلى جميع الثقلين بشيرا ونديرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ونحن على ما قال ربنا وخالقنا منه دين ولما أوجب وألزم غير جاحدين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت يا رب الألباب يا رب الأرباب يا مسبب الأسباب يا خالق الخلق من تراب سبحانك سبحانك ما أعظم شانك يا من خضعت لعظمته الرقاب سبحانك يا من لنت لقدرته الشدائد الصلاب سبحانك لا إله إلا أنت توكلنا عليك يا ربنا إلى هنا إلى هنا لبيك وسعديك لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك نحن بك وإليك تبارك وتعاليت يا ربنا لا حول ولا قوة إلا بك لا إله إلا أنت ولا نعبد إلا إياك لك النعمة إلا إلا أنت لك النعمة لك الفضل لك التناء الحسن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين الحمد لك يا الله يا من بيدك مفتيح الفرج يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب يا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب سبحانك سبحانك ربي الأعلى الوهاب اللهم يا رب إن نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ودود يا ودود ياد العرش المجيد ياد الجلال والإكرام يا مبدئ يا معيد يا ثعال لما يريد نسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك ونسألك اللهم بقدرتك على كل خلقك ونسألك اللهم برحمتك التي وسعت كل شيء ونسألك اللهم بعزك الذي لا يرام وبملكك الهداية والإسلام اللهم لا تقبض أرواحنا إلا بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم يا رب أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وأصلح لنا ديننا الذي وعزمة أمرنا اللهم فرج هم المهمومين اللهم نفس كرب المكروبين اللهم اقضي الدين عن المدينين اللهم يا رحمن يا رحيم أرزقنا الحياة الطيبة أرزقنا الحياة المباركة أرزقنا الحياة السعيدة فوق الأرض اللهم من كان منا مريضة فشافنا من جميع الأمراض والأسقام اللهم بارك لنا في أسماعنا وفي أبصارنا وفي عقولنا وقلوبنا وأفئدتنا اللهم بارك لنا في أزواجنا اللهم بارك لنا في أولادنا اللهم بارك لنا في تجارتنا اللهم بارك لنا في أموالنا اللهم بارك لنا في أحبابنا اللهم بارك لنا في جيراننا اللهم بارك لنا في مجتمع تجارتنا اللهم بارك لنا في أموالنا اللهم بارك لنا في أحبابنا اللهم بارك لنا في جيراننا اللهم بارك لنا في مجتمعنا اللهم بارك لنا في أمن بلدنا اللهم بارك لنا في رجالة هذا البلد الأمين اللهم بارك لنا في أمير المؤمنين اللهم بارك لنا في كل من يعمل خيرا في هذا البلد الأمين اللهم استر عوراتنا اللهم آمن روعاتنا اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ونعود بك بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا رب يا كريم يا رب يا كريم نسألك اللهم فعل الخيرات نسألك اللهم ترك المنكرات نسألك اللهم حب المساكين نسألك اللهم أن تغفر لنا أجمعين اللهم أكرمنا ولا تهنا اعطينا ولا تحرمنا زدنا ولا تنقصنا آثرنا ولا تؤثر علينا ارضنا وارضعنا وارضنا بما أعطي له من خير وبر ورحمة فاجعل لنا منه أوفر الحض والنصيب وما أنزلت في هذه الليلة من شر وبلاء وفتنة فاصرفوا عنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين نسألك اللهم من الخير كله عاجله وأجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعود بك يا الله من الشر كله عاجله وأجله ما علمنا منه وما لم نعلم نسألك اللهم يا ربي يا كريم أن تغفر لنا ما مضى وتصلح لنا ما بقي اللهم اغفر لنا ما مضى واصلح لنا ما بقي اللهم اجعل يومنا خيرا من أمسنا واجعل غدنا خيرا من يومنا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها اللهم أجرنا من خزي الدنيا والآخرة يا رب يا كريم نسألك خير ما نأتي وخير ما نفعل وخير ما نعمل وخير ما بطن وخير ما ظهر ونسألك اللهم الدرجات العلاف للجنة نسألك اللهم أن ترفع ذكرنا نسألك اللهم أن تضع وزرنا نسألك اللهم أن تصلح أمرنا نسألك اللهم أن تطهر قلوبنا نسألك اللهم أن تحصن فروجنا نسألك اللهم أن تنور قلوبنا نسألك اللهم أن تغفر ذنوبنا اللهم بارك لنا في أنفسنا وفي أزواجنا وفي أولادنا وفي أهلنا وفي محيانا وفي مماتنا وتقبل منا حسنتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم آتي أنفسنا تقوها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أيها الأحباب الكرام خير ما نزكي به هذا العمل هو الصلاة والسلام على مقام رسول الله بحرمة وبركة وسر بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون قولوا جميعا آمين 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 والحمد لله السلام عليكم لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله اشترك ο في القناة